بسم الله واهلا بيكم في فيديو جديد. الفيديو ده هنتكلم عن تربية عصافير او طيور الحب اللي هي الروز والفيشر. هنتكلم ان شاء الله، هنشرح كل التفاصيل اللي انت ممكن تحتاجها كمربي عصافير او طيور الحب. في بعض الناس قبل ما نبدأ الفيديو بتقول عليه ان هي ببغاوات او بتندرج تحت فصيلة الببغاوات، في ناس تقول ان هي عصافير. خلونا متفقين ان هي هي شكل الببغاوات، لكن هي تظل عصافير. هي ذكيه ذكيه بس مش بالمستوى اللي يأهلها ان هي تبقى ببغاوات. شكلها حلو جدا ما شاء الله، هي الوانها فعلا حلوه وجذابه، بس هي بتندرج تحت العصافير مش الببغاوات، عشان نبقى بدايه كده. في الفيديو ده ان شاء الله هنقول كل حاجه ممكن تحتاجها، هنقول اسعار الطيور دي، يعني برضو خلينا نوضحهم قدامكم. بص اهو شكلهم، مش مشكله اهي. هنعرض برضو في الفيديو ده، يعني خليهم واضحين معانا بس كده كده حلو. طب يعني ماشي بقى، يعني اي حاجه. هنعرض في الفيديو ده ان شاء الله، هنعرض اسعارهم، هنعرض ايه الحاجات اللي انت تحتاجها عشان تربيهم، هنعرض كل حاجه ممكن تحتاج تعرفها عن طيور الحب، هنعرضها ان شاء الله تعالى في الفيديو ده. يا رب ربنا يعني يوفقني كده ان انا اقول كل المعلومات اللي ممكن تحتاجوها، حتى هنوضح تحديد الذكر من الانثى فيهم للناس اللي ما بتعرفش. قبل ما ابدا الفيديو، لو انت اول مره تزورنا في القناه، اتمنى ان انت ما تنساش تشترك وتفعل الجرس تشجيع لينا ان احنا نستمر ونقدم كل جديد ان شاء الله. وباذن الله تعالى رمضان باقي عليه تقريبا 4 أو 5 ايام، كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله تعالى هيكون في رمضان كل يوم عندنا تقريبا 3 حلقات، هيكون حلقه عن طيور الحب، حلقه عن الكوكتيل، حلقه عن البادجي، واحيانا هيكون في حلقه مجمعه عن انواع العصافير والببغاوات. طبعا هينزلوا متفرقين، وهينزل المواعيد بالتواريخ بتاعتهم، يعني هينزل المواعيد اللي هيتعرض فيها الحلقات ان شاء الله على القناه لو انت حابب ان انت تشوف الكلام ده. مبدئيا بالنسبه لاختيار قفص طيور الحب دي، بدايه خالص قفص طيور الحب مش زي قفص الكوكتيل. بص كده معايا في الحجم، ده قفص طيور الحب اصغر من قفص الكوكتيل بكتير، يعني واضح جدا انه اصغر منه بكتير. القفص دلوقتي لسه فاضي، هتحتاج ان انت في فيديو هيكون ان شاء الله لتجهيز القفص والمستلزمات اللي هتحتاجها زي ما عملناها في الكوكتيل. بس طبعا هتحتاج وقافه تكون مدوره، هتحتاج لهم عش لان دي عصافير اصلا حتى لو مفيش انتاج بتحب ان هي تنام جوه العش. هتحتاج مسقه واكاله ومساكه سيبيا، وهتحتاج تحط خلطه تحديق، طبق اكل كده لخلطه التحديق. وهتحتاج ان انت القفص بتاعك يتعلق ويتثبت في مكان كويس، ده طبعا بهدف الانتاج. لو انت عايز تنتج من عصافيرك ديت، هتحتاج ان انت القفص بتاعك يتثبت في مكان كويس علشان تقدر ان انت ان شاء الله تنتج منهم. ده بالنسبه لشكلهم، هم ما شاء الله شكلهم يعني حلو جدا، شكلهم هي ببغاوات. بيتراوح سعرهم بالنسبه للروز والفيشر، دول فيشر يعني بالنسبه للناس اللي ما تعرفش اسمهم، لو انت نازل تشتري من محل او حاجه دول اسمهم فيشر. والفيشر بيختلف عن الروز شويه، ان الفيشر يعني الوانه كتير. الروز بيكون هما لونين، بيكون يا اما اصفر مثلا ووشه احمر، يا اما ازرق ووشه ابيض اللي هو الوايت فيس، يا اما بيكون اخضر ووشه احمر، يا اما اخضر ووشه اورنج، بيكون هو اللونين. وبيكون المنقار بتاعه ملوش لون، تحس انه يعني مبيض كده يعني. لكن دولت منقارهم بيبقى ملون زي ما انتم شايفين. برضه تعالوا معانا عشان يوضح. هم يعني مش راضيين يثبتوا، معرفش ليه، بس يعني زي ما انتم شايفين دول منقارهم ملون. والالوان اللي موجوده فيهم ما شاء الله كتير، يعني الفرد فيه كذا لون، فيه تلاقي حتى فيه تدرج الوان كده في رقبته. ده اللي بيختلف من الروز عن الفيشر. الفيشر بيكون اغلى من الروز شويه. الجوز الفيشر، الجوز زي ده مثلا بيتراوح سعره من 280 لحوالي 325، لو جبته من المحل ممكن يوصل ل 350 احيانا. اللي بنتكلم فيه ده اسعار السوق، احيانا بيبقى اقل شويه ازيد شويه، بس هي في الحدود دي. بالنسبه للروز الروز بيبقى اقل سعرا شويه، بيبقى الروز بيتراوح سعر الجوز الشغال، ده جوز شغال. الجوز الشغال بنتكلم مثلا من حدود من 200 ل 250 جنيه 260 جنيه بحد اقصى يعني. ده طبعا بالنسبه للي هو اللاتيني اللي هو الاصفر. وبالنسبه للجرين، بالنسبه للوايت فيس اللي هو الازرق ووشه ابيض، ده بيكون حوالي 350 جنيه الجوز. طيب بالنسبه لتربيه السلك، بس بالنسبه لتربيه طيور الحب، هو ثانيه واحده بس انا اظبط السلك. بالنسبه لتربيه طيور الحب، تربيتها مش صعبه خالص، انتاجها سهل جدا جدا. انت كمبتدئ، انتاج العصافير دي او الببغاوات دي بالنسبه لك سهل جدا. كل اللي هتحتاجه هتجيب اقفاص مناسبه، القفص ده مناسب جدا ليهم، جو مناسب، هتعلق القفص يعني يكون فيه شمس، المكان الجو يكون مناسب، بيكون هادي. انتاجهم مش صعب خالص. هتركب العش، هتاكلهم كويس. الاكل طبعا في فيديوهات للتاكيل احنا عملناها كتير جدا، خطوات او خطط تمشي عليها عشان تظبط عصافيرك. هتاكلهم كويس، هتديهم الفيتامين، هتغير الميه، هترش العصافير في الحر، العصافير هتنتج معاك. هتاثر مع العصافير، هتنتج معاك برضو بس بعدد قليل. يعني الكوكتيل بقولك مش هينتج معاك، دول هينتجوا معاك لو هم جوز واخدين بعض كويس، هينتجوا معاك بس بعدد مش اللي هو، واحيانا الزغاليه تطلع وتموت.
طيب خلينا نتكلم برضه، اقول مشكله، يعني المشكله تقريبا اللي ممكن تواجهها الوحيده او المشكلتين اللي ممكن تواجههم في الطيور دي. اول حاجه الذكر والانثى. لو انت جيت لا قدر الله الذكر مات او الانثى ماتت، لو حد فيهم مات هيكون صعب جدا ان انت تجيب وليف ليه تاني. يعني بمعنى الذكر مات ان انت مش هتقبل الذكر تاني بسرعه، والعكس لو الانثى ماتت الذكر مش هيقبل وليف تاني بسرعه، ولو جبت له فرد تاني هيفضل يضرب فيه وهيعملوا وهيفضلوا احنا هيتخانقوا لحد ما واحد فيهم هيعور التاني ويجيب دم، فاهمني؟ فدي بتكون صعبه. عشان كده دايما دول بننصح لما بتيجي تشتريهم بتجيبهم اللي هم مؤلفين مع بعض. يعني هم دول بصوا مؤلفين مع بعض، بتلاقيهم على طول واقفين بالمنظر ده. بص كده يا رب تبقى واضحه، بس على طول واقفين لازقين في بعض. يعني حتى لو في وقفه بتلاقيهم واقفين مع بعض. بالليل في وقت النوم بتلاقي الذكر والانثى لازقين في بعض، ما بيضربوش بعض خالص خالص بمعنى الكلمه. يعني حتى لما بييجوا يزقوا بعض بتلاقيه بيلمسوا في رجليه كده عشان يحركوا بس، لكن نقر وضرب زي الكوكتيل لا. الكوكتيل والاسترالي اللي هو البلجي بيعملوا احيانا بيبقى فيه خناقات بينهم حتى لو بينتجوا، يعني ممكن يكون معاهم زغاليل ويضربوا بعض، دول مستحيل. يعني الجوز زي ده مع بعضه ولف مع بعضه انتج مستحيل يضرب بعضه. يعني لو الدنيا اتقلبت ما بيضربوش بعض، فدي ميزه فيهم. انما عيبهم زي ما قلنا لو لا قدر الله حد حصل له حاجه التاني ما بيقبلش فرد تاني بسرعه وبيكون صعب جدا. برضو حته الانتاج بتاعه، لو انت عامل مزرعه صرف الانتاج بتاعك لو انت عندك اعداد وعايز تبيعها ده بيكون تقيل شويه، عكس الكوكتيل اللي بيكون بيعه اسرع. البادج بيعه قليل، يعني ده هو البادج تقريبا زي بعض، وما بيكونش ان العائد بتاعهم كبير. يعني دولت ارخص من الكوكتيل تقريبا بثمن نص جوز كوكتيل لاتيني مثلا. يعني الفرد اللاتيني كوكتيل شغال تقريبا بثمن الجوز ده. لكن التاني بياع، الكوكتيل اللاتيني بياع، ده مش بياع. عشان ابقى انا صريح معاك برضو ابقى افهمك، ده ليه ناس بتطلبه. يعني انا شخصيا مثلا انا في ناس بتطلب مني ما كانش عندي، انا جبت دولت عشان هنشرح عليهم كل الحاجه اللي هنحتاجها ونجيب كذا جوز تاني هنميز بقى الذكر من الانثى وهنتكلم في الحاجات دي كلها. لكن دول بهدف ان احنا نشرح لكم كل حاجه ودوره انتاجهم وكل حاجه. لكن انا دولت ناس كتير جدا طلبتهم مني لان الناس عارفه ان انا عندي، يعني الناس عارفه ان انا مثلا ممكن الناس عارفه ان انا ممكن مثلا اعرف اتصرف في دول. فدولت يعني انا بقول لك اهو هم حلوين، يعني هم حلوين لو انت حابب تجيبهم. طيب تحديد الذكر والانثى بيكون ازاي لو انت مبتدئ؟ اول حاجه انا بنصحك تشتري من مكان ثقه. يعني انت مثلا لو تشتري من محل، انا بنصحك تشوف محل ثقه، محل تكون سمعته كويسه تشتري منه. لو تروح مزرعه تشوف مزرعه تكون سمعتها كويسه، واحد يكون خبير فعلا في العصافير، واحد يكون بيفهم في الروز والفيشر، لان دول بيختلفوا عن اي عصافير تانية. الكوكتيل مثلا انا ممكن اقول لك ان تحديد الذكر والانثى في الكوكتيل مثلا لو صعوبته مثلا هنعملها بالترقيم مثلا، فهنقول في البادجي تقريبا 1/10 لانه مش صعب خالص. في الزبره برضو 1/10 لانه سهل جدا. الكوكتيل لو قلنا مثلا تحديد الذكر والانثى فيه 3/10، فاحنا بنقول مثلا ده تحديد الذكر والانثى فيه من حيث الصعوبه 6/10، لان ده اصعب شويه، لان بيكون ليه بس حاجات ظاهريه. لكن هو تحديدا يعني ما بيكونش مثلا الكوكتيل مثلا الذكر بيغرد الانثى ما بتغردش، دول لا، دول حاجه تانية خالص، دول نفس الصوت ونفس الشكل وكل حاجه. طيب انت هتيجي تسالني تقول لي طب انا اعرف ازاي؟ انا رايح دلوقتي بشتري من محل وعايز اطمن ان دول ذكر وانثى، اعرف ازاي؟ في قدامك حاجتين. لو انت بتعرف تمسك الفرد وده قال لك فرد شغال، هتجس عظم الحوض، لو واسع فدي انثى وبيضه قبل كده، لو واسع مش قوي فدي انثى برضو، لو ضيق مقفول فده ذكر او زغلول. فلازم تبقى عارف النقطه دي. الزغلول دايما بيكون منقاره لسه ما اكتملش لونه، لو هو لسه في بدايته ما بيكونش منقاره لونه اكتمل، بيكون لسه اسود، فدي معلومه تعرفها كويسه جدا. لو لا قدر الله الفرد عضك ولقيت عضته خفيفه فده زغلول، لو عضته عورتك وجابت دم فده فرد شغال. ودي معلومه بتسري في الكوكتيل وبتسري في الروز وبتسري في الفيشر، وانا ما بنصحكش تعمل كده، بس انا بقول لك لو لا قدر الله ده حصل. طب انت واحد مبتدئ ومش هتعرف تمسك العصفور وخايف يضحك عليك، تعمل ايه؟ انت هنا بقى معايا عشان ان شاء الله اقول لك تعمل ايه. هتروح هتبص على الفرد، هتسيبهم يقفوا خالص في القفص بتاعهم هادين، مفيش اي مشكله، يقفوا على الوقافه بتاعتهم، اهدى خالص وما تحركهمش، ما تمدش ايدك على القفص عشان يهدوا. هتلاقي الانثى حجمها اكبر من الذكر. تقول لي طب ممكن فرد مثلا خسان شويه فرد مليان، دي مش علامه. هقول لك علامه تانية. هتبص على الهيد بتاع الذكر، هتلاقي دماغ الذكر من فوق شويه بتكون يعني بارزه سن عن الانثى. مش عارف اوضحها لكم هنا، يعني هحاول اوضحها لكم شويه في صور بقى لانها هتكون صعبه، بس بتلاقي راس الذكر بتكون، يعني راس الذكر لما تيجي تشوفها من هنا كده، يعني مش هتعرف طبعا، مش عارف يعني نلمسهم عشان هيجروا، بس راس الذكر من فوق كده من هنا بتكون بارزه سنه. لو شفتهم جنب بعض تلاقي الانثى راسها لفه على طول، الذكر بتكون راسه بارزه لقدام سنه، ودي تبان لك اكتر من الجنب مش من الوش. طيب علامه تانية تاكدك اكتر، الوقفه. لو لقيتهم واقفين جنب بعض هتلاقي الذكر مثلا فتحه رجليه عامله كده، هتلاقي الانثى فتحه رجليها عامله كده. دي بتبان جدا جدا في الروز والفيشر، دايما الانثى فتحه رجليها واسعه، الذكر فتحه رجليه ضيقه. فده انت بتقدر ان انت تشوفه بسهوله مش بصعوبه خالص.
هنعمل فيديو ان شاء الله برضو هنطلعهم. ولو انت بتعرف تمسك العصافير وجسيت مثلا المجمع، او لو انت مثلا قدرت تشوف فتحه يعني مكان الفضلات اللي بيعملوا من الفضلات او المجمع بتاعهم، هتلاقي ان عند الانثى شكله بيضاوي وعند الذكر شكله مدور مستدير وبيضاوي. الذكر عنده المجمع مستدير، عند الانثى شكله بيضاوي شويه. اتمنى رب الفيديو يكون عجبكم. في فيديو ان شاء الله هنعمله لتجهيز القفص، بس بنصحك لو انت فكرت تشتري طيور الحب ما تنساش ما تنساش ما تنساش اهم من اي حاجه ان انت تجيب سوسته تقفل بيها الباب، ما تسيبش الباب مفتوح زي كده. الباب دلوقتي لسه ما ركبنالوش السوسته بتاعته، هنركب له السوسته ان شاء الله، هينزل في فيديو تجهيز. بس السوسته مهمه للغايه، لان السوسته دولت اذكياء جدا في حته فتح الباب بس، يعني في الاوامر وكده دماغهم عاديه، في حته الهروب اذكياء جدا. هيقوم فاتح الباب يا باشا لو انت سايبه في البلكونه، فتح الباب وطار. فاتمنى ان انت تاخد بالك من النقطه ديت عشان ما تفقدش طيورك. اهتم بعصافيرك حلو. ونصيحه ليك قبل ما تفكر تشتري عصفور، اتاكد الاول ان انت هتكون اهل لان انت تحتفظ بيه وترعاه، لان دي روح وربنا يسالك عنها. العصفور مش بنجيبه بنرمي له اكل وميه وخلاص. العصفور بيحتاج متابعه عشان لو لا قدر الله تعب، بيحتاج ان انت تنوع له في الاكل، لان ده كائن حي مش هيفضل عايش طول عمره بياكل اكل واحد. هيحتاج ان انت تديله فيتامين عشان تكمله العناصر بتاعت جسمه. هيحتاج ان انت تحطه في مكان بيشوف الشمس وبيجيله طراوه، وترشه بميه وتعمل له كل ده عشان العصفور يعيش حياه طبيعيه، ما يعيش ان هو مذلول في قفص. اتمنى رب الفيديو يكون عجبكم. لو مش مشترك في القناه اتمنى تنورني وتسبسكرايب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.